السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبيباتي واخواتي؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم جوجل الاسكندرية منا يحيى، وان شاء الله النهاردة هاخدكم جولة كده من اول بحري لغاية المنتزه. ان شاء الله الجولة تعجبكم وتكونوا مبسوطين منها. طبعا انا عارفة ان الفيديو طويل شوية، بس عايزة اقول لكم ان انا قطعت منه حبة حلوين يعني عشان ده هنا طبعا ابو العباس. قبل ما انسى حطولي لايك للفيديو لو سمحتوا. الفيديو ده انا تعبت فيه جدا جدا جدا، ما عندكوش فكرة قد ايه. بجد انا بصور لكم من الاتوبيس اللي هو ابو دورين الاحمر. ان شاء الله في خلال الفيديو هنشوف واحد شبهه وهقول لكم هو ده اللي انا بصور فيه. طبعا انا بكلم اخواتي وحبايبي اللي هم بره المغتربين، وطبعا الناس اللي في اسكندريه او بره اسكندريه كلكم على عيني وعلى راسي ومشرفين القناه والله. وسواء انتوا من اي بلد انا بحبكم كلكم، ويعني فرحانه بيكم قد الدنيا. احنا هنا في عند قهوه فاروق. انا حبيت بقى اوريكم المكان يمين وشمال، مش عشان خاطر تبقى اكنكم كده نزلتوا زياره لاسكندريه، عشان في ناس فعلا فعلا بتكتب لي كتير. انا بقالي اكتر من 20 سنة ما جيتش اسكندرية، انا نفسي اشوفها. فانا من خلال قناتي حابة ان انا اوريكم كل حاجة حلوة، اوريكم قد ايه اسكندرية جميلة، قد ايه لازم تنزلوا زيارة ليها، لان بجد بجد انا بفتخر ان انا من اسكندرية. وبقول لكم ليه تحطوا لايك للفيديو ده، عشان عايزه الفيديو ده بالذات يوصل للناس كلها، لان بجد تعبت فيه وفضلت واقفه على رجلي عشان اطلع لكم. يعني بذلت مجهود والله. عايزه اقول لكم ان انا كنت عايزه اركب في الاول خالص عشان اصور لكم كده، ولكن بصراحه ما اكدبش عليكم الناس كانوا قلالات الذوق جدا جدا. وحاولت ان انا والله كان نفسي ان انا يعني اصور لكم كل حاجة بشكل واضح، بس الحمد لله يعني على بال الاخر كانوا نزلوا يعني قبل الاخر كده بشوية. هتشوفوا بقى معايا يعني انا اتنقلت لكم كده، بقيت عاملة شبه الاراجوز، كل شوية اروح لكم في مكان عشان خاطر اوريكم الصورة كاملة. فعشان كده بس بقول لكم تعبت قد ايه في الفيديو ده، فبالله عليكم اللايك يعني اهم حاجة، بس عشان يوصل لاكبر عدد من الناس، احس ان تعبي ما راحش هدر، بس مش اكتر من كده. وطبعا طبعا تكتبوا لي بتشوفوني من انهي بلد، عشان ادعي لكم دعوة حلوة ييسر لكم اموركم كلها يا رب. عايزة اقول لكم احنا هنا لسه برضو مكملين. يعني انا حاولت ان انا كل ما الاشاره تقف ان انا ما اخدش من وقت الفيديو، وان انا اوقفه لكم، عشان طبعا هنا مطعم نصار. حبيت اجيلكم من هنا برضو عشان ايه، انا عارفه ان انتوا اللي ليه ذكريات كان بيجي ويقعد ياكل هنا، بس انا كمان يعني لما احب اكل ما احبش اكل كده يعني في المكان على البحر زي كده. انا احب اكل جوه البحر. طبعا هي اراء يعني، وكل واحد وليه ذوقه، بس انا لو قعدت قاعده زي الناس دي مش هحس ان انا قاعده باكل على البحر او قاعده بشرب حاجه على البحر. ده فندق سيسل، كنت مصوره لكم برضو من فتره قريبه تقريبا، بس كنت راكبه تاكسي بقى. المره دي طلعت لكم من فوق. عايزه اقول لكم بقى زي ما انتم شايفين كده البحر بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله. يعني في ناس بس طبعا على حلقات. بمعنى ايه؟ بمعنى كل ما يكون المنطقة اللي احنا فيها حيوية، كل ما تكون فيها ناس قاعدين على البحر كتير. خاصة الناس اللي هم يعني احنا كده في محطة الرمل. فلو لاحظتوا كده دي الاشارة بتاعت محطة الرمل، لو لاحظتوا تلاقوا ان يعني ايه بين كل واحد والتاني مفيش مسافات كبيرة يعني، والناس قاعدة في حالها وطيبة. والله الشعب المصري ده غلبان غلبان بجد. يعني بصوا ما معهوش يروح رايح قاعد. احنا مش عايزين اكتر من كده، احنا مش طمعانين في اكتر من كده، ان هو لما نتخنق نطلع نقعد على البحر. مش لازم بقى اقعد في كافيه ويدفع دم قلبه. اهو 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 الاتوبيس زي اللي انا راكباه.
مش لازم بقى يقعد في كافيه ويدفع دم قلبه، لان بصراحة الاسعار بتاعة الكافيهات بقت مش ممكن يعني. اصلا الناس بتبقى مخنوقة ومتضايقة، فتقول لك اما اطلع اقعد على البحر. تيجي تقعد على البحر تلاقي الكافيهات الاسعار عاملة كده، يعني تروح ماشية على طول. بس عادة الغلبان يعني بصراحة ما بيروحش كافيه. ليه؟ بيقولك اقعد على البحر واجيب لي سندوتشين فلافل وفول وزي الفل كده، قشطة حلوة قوي. ولو راجل يقولك اشرب لي سيجارة واروح جايب لي كوباية شاي من اي واحد يكون قاعد كده على القمة. على فكرة الحاجات ديت، الشاي والقهوة في الحكومة عملت لهم زي كباين كده، ان شاء الله واحنا معديين ابقى اخد بالي واوريها لكم. زي كباين كده مترخصة بيهم، دول شباب برضو وبيبقوا عايزين يقفوا في مكان. فهم بصراحة يعني مشكورين عملوا كده. بس عايزة اقول ان في اضعاف مضاعفة من الشباب دي عايزة، بس مش عايزين هم يدوا تراخيص خلاص. بس اقدر واقول ان هي كانت مبادرة حلوة منهم، ان هم برضو لو فتحوا بيوت مثلا 10، برضو احسن من قعدتهم في البيت او احسن من قعدتهم على القهاوي. وفي برضو مشكلة احنا بنواجهها كمصريين. طبعا مش الكل بتكلم على فئة معينة. ان مثلا حتة الشغل دي، يعني انا اعرف ناس بيبقوا عايزين يشتغلوا، عايز ينزل يشتغل مدير على طول، مش عايز يتعب، مش عايز يشقى، عايز يطلع كده يلاقي نفسه فجأة هوبا يلا بقى ماسك رئيس القسم، مش عايز يبتديها من الصفر. وفي ناس بتاخد الموضوع على كرامتها قوي، تقول لك انا بكالوريوس ازاي ان انا اشتغل مثلا انظف في مطعم او اعمل. بس انا عندي تشتغل كده احسن اما انت تبقى قاعد في البيت او قاعد على القهوة مستني مثلا تاخد من ابوك 20 جنيه عشان تعرف تدفع حق الشاي، حق السجاير، الكلام ده كله. فلا، انا احب قوي الناس تشتغل ويبقى عندها نشاط. وعايزه اقول لكم في شريحه محترمه يعني تحب الوخم قوي وتحب تنام. على فكره الكلام ده مش شعبنا بس، ده على باقي الشعوب. في فئه كده من الناس تحب الوخم وتفضل نايمه لغايه العصر. خلاص النهار بيبقى راح، كل اللي انت عايز تعمله راح. الله يمسيكي بالخير يا ستي، كانت تقولي ان فتك البدري تشمر واجري. والله اما كانت تلاقيني اقوم متاخره كانت تقول لي قومي اجري. يعني عايزه اقول لكم ستي دي ربنا يديمها في حياتي يا رب ويديها الصحه والعافيه ويخليها لنا. وامي برضو ربنا يديها الصحه والعافيه. يعني كانوا من يحبوا يقوموا بدري، ولغايه وقتنا هذا لازم يصحوا من بدري كده يعني. امي دي تلاقيها صاحيه كده في مواعيد غير مواعيد يعني مش 7 ومش 6، لا اقل كمان تلاقيها صاحية الصبح. ربنا يديها الصحة والعافية ويديكوا كلكوا الصحة والعافية. عايزة اقول لكم بصوا السما كان منظرها عامل ازاي. حقيقي كانت حلوة قوي. وطبعا على الحقيقة يعني افضل كتير كتير. احنا هنا داخلين على السلسلة، طبعا دي برضو مشهورة جدا. وعايزه اقول لكم ان هي يعني طريق البحر ده في سلسله هنا، هو تحت ده مطعم كان من زمان قوي ومشهور قوي قوي يعني. والله كان نفسي اقعد فيه. ليه؟ كان يعني هو على طول على البحر، يعني منه للبحر على طول. فعايزه اقول لكم ان هو يعني هو حلو، بس ده من زمان قوي قوي، من اوائل الناس اللي فتحت منها للبحر على طول، عشان كده كنت بحبه. انما دلوقتي في طلع يعني افخم كتير منه. عايزه اقول لكم ان احنا دلوقتي عند مستشفى الشاطبي. واللهم صل وسلم على سيدنا محمد. طبعا الحته دي يعني تحسها كده ان هي ما فيهاش روح، مش عارفه ليه. يمكن عشان عند المستشفى عطيها طاقه سلبيه، ما تعرفش في ايه. بس هو حته كده، حتى لو انتم ملاحظين معايا تلاقوا ان طول البحر
هتلاقوا ان في حتت يعني الناس كانت قاعده. بصوا الحته دي عامله ازاي طول عمرها على فكره، مش عارفه ليه، بس هي الحته دي دايما طول عمرها ميته، مع انها منطقه حيويه يعني قصدي ايه، يعني دي الشاطبي، فالمفروض ان هي من اغلى المناطق برضو اللي في اسكندريه. بس بصوا الحته ديت، وبصوا حته محطه الرمل، بصوا دي فاضيه ازاي، فين وفين لما تلاقي حد قاعد. احنا داخلين دلوقتي على كازينو الشاطبي. انا على فكره ما عرفتش اصور لكم، يعني صورت لكم بس ما عرفتش، يعني كان نفسي وكنت احب ان انا اصور لكم بالظبط، يعني ابقى بكلمكم من قلب الحدث. ولكن اللي حصل ان انا لقيت لقيت سواق الاتوبيس، لقيته عمال مشغل اغاني حماقي، وفاهم انت عايزين يهيصوا الدنيا. فطبعا يعني ما كانش ينفع ان انا اغلس على الناس وكده، فقلت لا خليني اعمله لكم كده في الروقان. لسه شاربه دلوقتي كوبايه كاكاو، انا بحب الكاكاو قوي من عند بلبل، وكنت عامله قبل كده فيديو عن بلبل، للي ما يعرفش مين بلبل، بتاع الكاكاو والحلاوه والطحينه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. والوقت دوت كانت الدنيا يعني ايه، تعتبر الوقت اللي الناس المفروض تنزل فيه، اللي هو خلاص الشمس بتاعت العصرية دي، ده بيبقى وقت مناسب للخروج، حتى لو انت هتيجي في اسكندرية او غير اسكندرية. يعني الوقت اللي هو بتاع بعد العصر ده بيبقى رايق شوية عن وفي نفس الوقت بتبقى بالنهار وشفت الشمس وكده، يعني حلو. عايزه اقول لكم بقى ايه، الحته دي برضو فاضيه، ما فيهاش ناس زي ما انتوا شايفين كده، عشان كده بقول لكم البحر فيه ناس وناس. لقيت بقى كمان ان في البحر في بحور شغاله وبحور لا، يعني احنا المفروض ان عندنا كورونا فما فيش بحور، والبحور كلها قافله. لما جيت خدت بالي النهارده وانا بصور، لقيت لا ده في بحور شغاله، مش كل البحور ولكن بحور معينة شغالة. كأسامي يعني ما خدتش بالي قوي من أسامي، بس حاجات معينة كده شغالة. وبعدين اللهم صل وسلم على سيد، أهم حاجة بس عملت لكم النسكافيه. الناس اللي ما بتحبش النسكافيه يا جماعة تعمل بقى فشار. عندكم اهو الطريق، هو بصراحة طريق البحر طويل، بس عايزة اقول لكم النهاردة لما ركبت الاتوبيس لقيت ان لا الطريق حلو يعني. بس برضو للناس اللي هي لسه ما ركبتش الاتوبيس، انا يعني ما ركبتوش قبل كده، اول مرة اركبه، هو بقاله عندنا تقريبا سنتين او اكتر الله اعلم، عمري ما ركبته يعني. النهاردة كانت اول مرة اركبه. عايزة اقول لكم لقيت التذكرة ب15 جنيه. كان في ناس حبايبي قالوا لي اركبيه منا وحلو وجربي وكده، فجربت بصراحة. هو حلو الاربع افراد بالظبط. تقولوا لي ليه؟ اقدر اقولك عشان خاطر لو ركبت قدام اللي هو الاربعة اللي قدام، ليه؟ اللي بيركب قدام من فوق بيبقى شايف المنظر كله، بيبقى فعلا حلو قوي، وهوريهولكوا دلوقتي وانا لما اتنقل قدام. ما صدقت بصراحة ان الناس مشيوا كنت عايزة اكسر وراهم قلة والله العظيم لان هم كانوا معذبيني، وكانوا مخليني مش عارفة اصور خالص، مع ان يعني المفروض من باب الذوق ان هم يعني لاقوني هصور ولاقوني هعمل الكلام ده كله، فكان من باب الذوق يعني حد يقوم. بس بصراحة طلعوا ما عندهمش ذوق، فعادي يعني عادي، انا مش مسامحاهم وانتوا كمان ما تسامحوهمش على البهدله اللي انا اتبهدلتها. عايزه اقول لكم بقى اللهم سلم على سيدنا محمد كان في ناس بتقول لي يا منى لما تنسي مثلا هتقولي ايه، بلاش تصلي على النبي اذكري الله، وراحت كاتبالي ايه واذكر ربك اذا نسيت. انا بحب طبعا اذكر الله وبحب اصلي على النبي وكل حاجه، بس الفكره كلها ان انا متعوده اصلي على النبي كتير،
فحتى في كلامي العادي، حتى في اي حد بيكلمني، اولادي، جوزي، اي حاجة، فانا بصلي يعني زي ما تكون لازمة كده في لساني. فمعلش يعني استحملوني، واديكم بتاخدوا ثواب يعني، مش عشان خاطر حاجة يعني، بس اهو ثواب ليكوا وثواب ليا ونستغفر وربنا يسهل لنا امورنا، بس مش اكتر من كده يعني. يعني تبقى قاعد بتتفرج على الفيديو، منك بتتفرج على حاجة حلوة بتحبها، ويبقى فيديو لذيذ، وفي نفس الوقت انت برضو طول ما انت قاعد في الفيديو بتذكر الله، بتصلي على النبي، فحسنات برضو ماشية. يبقى احنا ايه، ما عملناش اللي هو اللهو عن ذكر الله، لا احنا بنتفرج برضو ومبسوطين، وفي نفس الوقت بنذكر ربنا. مش قصدي خالص اتكلم في الدين، بس انا برد بس على الناس اللي قالت لي كده. عايزه اقول لكم برضو ان انا مش مرشده سياحيه خالص. انا يا جماعه باكد لكم المعلومه دي في كل فيديو، عشان خاطر الناس اللي بتقعد تنتقد وبتقعد تقول لي، على فكره انا بقعد امسح تعليقات كتير، بس فعلا تعبت. انا بوريكم ذكريات بس، يعني انا عارفه الناس اللي بره مصر قد ايه بتبقى وحشاهم اسكندريه، قد ايه بيبقوا عايزين يتفرجوا على حاجه في اسكندريه. في ناس بتطلب مني اماكن معينه، عايزيني اروح اصورها. آه، فانا عشان كده بحب ان انا احيي فيكم الذكريات، مش اكتر ولا اقل. زي مثلا لما تبقى نفسك تيجي وتلاقي مثلا مامتك او خالتك او اي حد تبعك بعتلك حتة مثلا من الشارع اللي كنت بتقف فيه، او اي ذكرى ليك كانت موجودة في المكان ده، بتلاقي نفسك يعني حسيت بحنين كده، وبتبقى مبسوط وفرحان والله العظيم في ناس بتقعد تقول لي انا دمعت يا منى من اللي شفته، يعني انتي فعلا حياتي فيها الذكريات. فبس مش اكتر من كده. مش موضوع بقى ان انا اقعد اقول لكم كان في 1900 مش عارفة وكام، وكان ايه قبل الميلاد وايه بعد الميلاد، وبعد كده كان اسمه الشارع كذا، ودلوقتي بقى شارع ابراهيم. انا يا جماعة مش مدرسة تاريخ، انا بس يعني ايه بقول لكم مقتطفات كده. شايفين انا قاعده بتنقل ازاي؟ بالله عليكم اللايك بقى عشان نفسي. انا اتبهدلت النهارده، والله العظيم اتبهدلت، بس قلت فداكم. المهم تكونوا مبسوطين. خلاص انا عندي لو واحد بس بسطته ودخلت على قلبه الفرحه، مش عايزه حاجه اكتر من كده. يمكن الفيديو ده عشان طويل، يمكن مش كل الناس تقعد تتفرج عليه، او يمكن ما يجيبش مشاهدات قوي. بس انا مع ذلك مبسوطة اهو في تاريخ القناة، واي حد يعوز يفتكر الذكريات هيرجع للقناة ويشوف الكلام دوت. احنا هنا في رشدي، العمارة دي مشهورة قوي، وكل اللي بيعوز يأجر بيجي يأجر فيها. بصراحة الفيو فوق حلو جدا واكتر من رائع. كنا قبل كده مأجرين هنا ايام يعني، فكان الفيو فوق فظيع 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 بجد. لان في الوش هنا في زي سلسلة كده من النوادي جنب بعض جنب بعض. وطبعا في نفس العمارة دي في مطاعم كتير جدا، ف ومشهورين يعني. فطبعا اللي بيجي يعمل، بيجي منه ياكل في نفس العمارة، وفي نفس الوقت يبقى الاوردر حتى لو طلبه فوق مش هيبقى بعيد عليه، فحاجة كويسة يعني. احنا كده داخلين على ستانلي. بصوا بقى، حبيت برضه اوريكم المنظر والناس اللي قاعدة قدام اللي معذبني. بس سان جوفاني ده ما كانش ينفع ان انا اعدي عليه من غير ما اوريهولكوا، لان طبعا في ذكريات ياما جدا جدا لناس كتير في المكان ده. هو مكان قديم قوي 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 من زمان، وما اتغيرش، يعني هو ما فيش فيه اي حاجة اتغيرت، كلاسيكي قوي قوي. بحب قوي الابراج بتاعت ستانلي. وبعدين على فكرة ستانلي وماكدونالدز اهو. وفي سلطنة ستانلي طبعا من اشهر الكافيهات اللي موجودة في اسكندرية.
عايزه اقول لكم، اما رحت اقعد في سلطنه السل دي، مش عارفه ليه ما ارتحتش اهي. مش عارفه ليه ما ارتحتش، ما حبيتهاش. عايزه اقول لكم مشيت على طول. ما هو اصل المكان بيبقى على حسب القبول، دخلت وارتحت فيه هتقعد وهتكمل. ما ارتحتش فيه خلاص يعني. من اول لما تدخل كده، عارفين لما قلبكم يتقبض كده، او خلاص قفلت من المكان. بس طبعا المكان دوت حلو جدا، فكل الناس بتطلع بقى موبايلها وتصور. عايزه اقول لكم المكان هنا ما كانش فيه ناس كتير، بسبب بصوا اتنقلت في مكان تاني برضو معايا انتوا. عماله اتنقل لكم. عايزه اقول لكم داخلين بقى على سان ستيفانو. وهنا اللي حبيت اوريكم المنظر برضو. بصوا. بس حاسه السنه دي ان الشتاء هيجي جامد، مش عارفه ليه. كل ما ابص في السماء الاقيها مليانه مليانه سحاب، مش عارفه ليه والله. سان ستيفانو اهو داخلين عليه. قربنا. بصوا البيت اللي بيقع ده، اصبروا عليه بقى اما يطلع هيطلع حاجه قنبله. هيبقى غالي جدا جدا طبعا، لانه جنب سان ستيفانو. طبعا سان ستيفانو دوت فندق، وبرضو في من الناحية التانية في جهات سكنية، وهم مهتمين بالحتة اللي هي قدام سان ستيفانو دي، هم اللي عاملينها سان ستيفانو. حاطين فيها النخل واشجار ومش عارفة ايه زي ما انتوا شايفين كده، فموضبينها. طبعا اللي بينزل في الحتة دي هم سكان الفندق، غير كده هوت محدش يقدر يدخل فيها. وطبعا الليلة غالية هناك. في بقى عمارة النحاس، العمارة جاية. عايزة اقول لكم العمارة دي المفروض ان هو صور فيها عادل امام من كام سنة ركزوا. كان طالع الشقة ب14 مليون. الناس بتقعد تنتقدني لما بنزل لهم شقق، وتقعد تقول لي يا منا الملايين، ومالكم بتتكلموا على الملايين، بتتكلموا عليها ليه كده؟ هي خلاص الشباب هتعمل ايه؟ ودخلوني في قصص مش قصتي خالص خالص. انا مالي؟ انا مش صاحبة الشقة. اللي بيعرض، انا مجرد ان انا بعرض لكم الحاجة، مش اكتر ولا اقل. يعني ده شغل، مش اكتر ولا اقل والله. يكشي يطلب 10 مليون، يكشي يطلب 500 جنيه، يعني فاهمني؟ حتة السعر دي انا ماليش دعوة. إيه اللي مش مقتنع ان انا بتشتم؟ عايزه اقول لكم ان انا سايبه الشتيمه. والله سايباها من كتر ما مسحت في الفيديوهات. بس خاصة الفيديو ده اتشتمت عليه شتيمة، يعني ما اتشتمتهاش قبل كده بصراحة. ناس فظيعة. على الفيديو بتاع الشقة اللي هو كان بعنوان شقة في محرم ايه، لا شقة فين، بسم الله الرحمن الرحيم. كان بعنوان شقة في الإبراهيمية شارع أبو قير. أنا عايزاكم تدخلوا وتشوفوا الفيديو. مش مهم عندي تشوفوا الفيديو قد ما مهم عندي تقروا التعليقات. الناس عمالين يكلموني أكني أنا صاحبة الشقة وأنا اللي طالبة الملايين. يعني ايه، أرجوكوا حسوا بالكلام قبل ما تكتبوه. تخيلوا نفسكوا انتوا اللي بتكتبوا الكلام ده لنفسكوا. هنا المحروسة اهي. عايزة اقول لكم حضرت فرح هناك، والله كان نفسي احضره تاني. تخيلوا. مش من جمال الفرح، لا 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 لا, لا. من جمال ايد الشيف، والله العظيم. انا عارفة ان انتوا هتقولوا عليا تفصى، بس والله ما تفاصى. بس الشيف فظيع بصراحة. يعني انا نفسي حد يعزمني، اي حد يا جماعة في القناة عامل فرحه في المحروسة يعزمني وانا هاجي ان شاء الله. بس اهم حاجة يكون نفس الشيف بتاع المكان. بصراحة كلت يعني تورتات جوه، وكلت كانوا عاملين خروف، ولا يا ربي كانوا عاملين خروفين واوبن بوفيه بقى، ومش عايزه اقول لكم كانت هيصه. بس بسم الله ما شاء الله، يعني كان الاكل حلو قوي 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 يعني.
من الحاجات اللي الواحد بيقول يا ريت تتعاد تاني. لان دلوقتي بقى تلات ارباعهم بيعكوا، وللاسف طبعا انتوا عارفين ان انا بصور لكم في حتت كتير واكل كتير ومطاعم كتير. إيه، الحاجة ما بتبقاش واو زي زمان يعني. كانت الاول ريحة الكبدة دي تجيلك من اخر الدنيا، بس دلوقتي حتى لما اروح اكلها في اي حتة بره، مش هي دي، مش هي دي بتاعت زمان يعني. تبقى عارف ان انت بتاكل عند مكان نضيف وكل حاجة، بس مش هو ده الطعم بتاع زمان. اللي كان الريحة تجيب من اخر الدنيا. فعشان كده انصحكم بالذات في اكل الكبدة الاسكندراني ان انتوا تجيبوا كبدة بلدي وانتوا اللي تعملوها في البيت، عشان تلاقوا الريحة بتاعت زمان. ويا سلام يا سلام يا سلام لو دابحين بقى خروف ولا عجل وانا بتكلم كده ليه؟ انا جعانه ولا ايه؟ بص، انا عايزه اقول لكم ان انا بسجل لكم بالليل، وانتهزت طبعا فرصه ان سولي نايم عشان اعرف بقى اقعد اكلمكم بروقان كده. وشربت لي كوبايه كاكاو كده محترمه، وقلت يلا بقى بينا نبتدي. بسم الله الرحمن الرحيم. عايزه اقول لكم انا هنا كنت ببص تحت بشوف العمق اللي انا فيه. انا كده خلاص يعني اتنقلت قدام خالص، بقيت قدام الازازه على طول. ف بشوف العمق اللي انا فيه، اللي هو لو الواحد وقع ممكن يحصل ايه. لان طبعا الشبابيك، مفيش شبابيك، مفيش ازاز، ودوت اللي مميزه يعني. مفيش ازاز غير الازاز اللي قدامك ده اللي انا بصور لكم منه. انما فوق كله يمين وشمال مفيش ازاز غير ورا وقدام بس. طبعا ربنا الحافظ ويحفظكم جميعا ويحفظني انا كمان ويا رب يا رب ييسر لكم اموركم. على فكرة الحتة دي هدية مني لخالي حبيبي اللي في امريكا، وبعمل لك باي اهو يا خالي. عشان هو عنده شقته هنا، فانا حبيت ان انا اوريها له. لان هو طبعا اكيد ما بيشوفهاش، ومحدش هيصورها لك، محدش هيصورها لك غيري انا. يا خالي يا حبيبي، وحشتني، وبقول لك اهو قدام الفانز بتوعي، يا رب تيجي بألف سلامة. عايزين زيارة حتى ان شاء الله. بص 5 ايام، مش عايزين كتير، 5 ايام بس يعني نشوفك ونملي عينينا منك، مش عايزين اكتر من كده. هنكمل كده يا حلوين. اوعوا تكونوا ما حطيتوش اللايك، حطوا بقى لايك عشان نفسيتي بالله عليكم، نفسيتي بتتأثر. كل لما اللايكات زادت صدقوني بنزل غصب عني اقول لا، الناس مقدراني، الناس مقدره التعب. حتى لو انا تعبانه لازم انزل عشان خاطر اصور لهم حاجه تبسطهم وتخليهم فرحانين، تخليهم يدعولي. فده بالنسبه لي يعني هو ده اللي بيعمله اللايك. لان اللايك مش بفلوس، ما بيأديش لفلوس يعني، ده ببلاش بس. بيخلي الفيديو يترفع، بيخلي اليوتيوب يقترحه على ناس تانية فتشوف. عايزاكوا برضو كل الناس اللي هي فين، اللي هي جيرانكو واصحابكو، يعني مثلا بتشوفوني مثلا من امريكا، شيروا لاصحابكم اللي من امريكا دول، حتى لو هم امريكان، شيروا لهم الفيديو عشان يعرفوا ان بلدك قد ايه جميلة وقد ايه حلوة، وان بلدنا مش ناقصها حاجة خالص، وبلدنا حلوة بناسها الطيبة، شكلها، روحها، جوها المعتدل. يعني عايزة اقول لكم بصراحة انا كنت مبسوطة النهاردة وانا عمالة بصور لكم، بس فعلا كنت تعبانة. بس تعبي بيروح لما بلاقي اللايكات، بحس ان مجهودي بقى موجود يعني، ما راحش هدر. ده بير مسعود، الحتة دي اسمها بير مسعود. طبعا انتوا شايفينها فاضية دلوقتي. عايزة اقول لكم ان انا وانا مروحة بالليل كان الناس فيها عاملين شبه النمل، ولا تقولوا بقى كورونا ولا تقولوا مفيش. بصوا انا بسقف ازاي. كان مشغل اغنية حماقي، وكانت عامله جو حلو قوي. انا عن نفسي بحب حماقي جدا جدا، وبحب شيرين عبد الوهاب قوي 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 قوي. احنا كده داخلين على خالد بن الوليد. للناس برضو اللي عماله بتسالني وبتكتب لي على الواتس للاعمال، اللي عايزين يسكنوا او يأجروا او الكلام ده كله،
اللي عايز حاجة يا جماعة يبعتلي على الواتس الأعمال زي ما انتوا بتبعتولي، وهتلاقوا رقمي في ده خالد بن الوليد اهو. عايزة اقول لكم النفق بتاعه ابشع ما يكون، ابشع ما يكون. انا مش متخيلة ان ده نفق خالد بن الوليد. انا بحسب نفق عادي، يعني انا كنت مثلا بنزل النفق بتاع الشاطبي، بنزل النفق بتاع اي نفق، يعني اي نفق على البحر كنت بنزله عادي مفيش مشكلة خالص. بصيت لقيت اما نزلت النفق بتاع خالد بن الوليد ده، ايه الناس اللي واقفة وايه السلالم دي كانت معاناة بصراحة، كانت معاناة وكانت مأساة بالنسبة لي. وكنتاكي عايزة اقول لكم اخر مرة رحت كلت عنده بصراحة الاكل ما عجبنيش. هتقعدوا تقولوا لي بقى ده حاجة مشهورة وبراند ولا مش عارفة ايه والكلام المزوق ده. والله عايزة اقول لكم ما عجبنيش الفراخ يعني احنا بناكل دجاج كنتاكي دوت ليه؟ عشان القرمشة اللي بره. الميزة اللي فيه وما بتتغيرش ان الفراخ بتبقى بتتقدم سخنة، دي حاجة اشهد لكم بيها. العيب اللي فيه ان يا دوبك تقطم قطمة تلاقي الجلد طلع عن اللحم. طب ليه كده؟ ما تفهمش يعني. في حاجة بوظوها، كان زمان مش كده صح؟ دلوقتي طلعوا اليوتيوبر كلهم بقوا بيعملوا الخلطة، وكل واحدة هتقولك سر خلطة كنتاكي، سر مش عارفة ايه. بس حقيقي بقت بتتعمل بأحلى من كنتاكي نفسه بجد والله. على الأقل ست البيت لما بتعملها القرمشة بتفضل فيها، بتاكل الجلد موجود حلوة يعني. فمش عارفة في ايه مالي انا. يمكن جعانة، يمكن جعانة. اه لا، او ممكن عارفين ممكن تسموها ايه، هلاويس التعب. اه والله، لان انا مطرح ما تعبت النهارده فخلاص بقى يعني. عارفين انتوا الحبة اللي هم قبل الاخر كده بتوع قبل ما تناموا، بتبقوا مهلوسين كده، تحسوا ان انتوا بتدوسوا على زراير كده غلط في التليفون، ففجأة تروحوا قافلينه ونايمين كده. انا حاسه ان انا واصله للمرحله دي، بس ماشي عادي، انتوا اخواتي وحبايبي واصحابي يعني عايزه اقول لكم بس ربنا يديمكم في حياتي يا رب ويخليكم ليا. وانتوا فعلا اصحابي، انا ما عنديش اصحاب وما عنديش اخوات لا صبيان ولا بنات، فليا الشرف طبعا طبعا ان انتوا تكونوا صحابي واخواتي. واي تعليق حد بيكتبه على عيني وعلى راسي. وبحبكم قوي قوي والله العظيم. ونفسي ان القناة تكبر وتوصل ل 100 مليون. شوفوا بقى الطمع، احنا هانت يعني فاضل لنا تكة بس كده ونعدي المليون ان شاء الله. بس هانت يعني. شفت انت نزلت ازاي عشان تبص ولقيتني بالرقم اللي انت شايفه ده؟ لا، اشترك بقى عشان خاطر انا بجيب لكم حاجات حلوة على فكرة. فيعني ايه، انتوا اللي دعموني، عشان محدش بيرفع القناة غير الناس اللي بتتفرج، مش صاحب القناة اللي بيرفعها. انا عليا بجتهد، وانتوا عليكم بقى ان انتوا تنشروا وتحطوا لايكات والكلام ده كله. كل واحد عنده جروب على الواتس يبعت، كل واحد عنده على الفيس يبعت، عنده جروب على الفيس يبعت كده. اللي بيحب منا يعمل كده. قدروني اختكم زي ما انا بقدركم ان انتوا اخواتي واصحابي، بس مش اكتر من كده يعني. التين الشوكي اهو، عايزه اقول لكم التين الشوكي في كل حته بجنيه الواحده. يعني ده اقدر اقول حاجه كويسه ولا وحشه مش عارفه. بس الواحد عايز بصوا مؤسسه يحيى سعيد للاعلان، والله ما خدت بالي منها. الله يرحمك يابا. الله على فكره ابويا اسمه يحيى سعيد. الله يرحمك يابا، ويبشبش الطوبة اللي تحت رجليك، اللي تحت راسك، مش عارفة تحت راسك. الله يرحمك وخلاص، كلنا هنموت والله. بس عارفين انا مبسوطة بالقناة ليه؟ عشان عيالي لو انا حصل لي حاجة لا قدر الله، عيالي بقى يطلعوا الفيديوهات بتاعتي دي ويقعدوا يسمعوا بقى صوتي وانا بتكلم كده، فيحسوا ان انا لسه موجودة معاهم وكده. طبعا ربنا يخليني ليهم يا رب ويطول في عمري كمان وكمان، وانا لسه شابة وصغيرة وحلوة.
مش انا بقول لكم انا بهلوس هلاوس قبل النوم، بس ماشي. اللهم لك الحمد يا رب. واستغفروا ربنا حبايبي ويا رب يا رب اشوفكم في احسن حال وفي احسن مكان، ويا رب كل بلد انتوا فيها مناصبكم تعلى اكتر واكتر، وتبقوا اصحاب املاك، وتبقوا حاجة عالية قوي. دي حاجة تفرحني ان حد من بلدي الجميلة يكون في مستوى راقي جدا جدا. يعني ربنا يزيدكم كمان وكمان، ويزيدكم فلوس وصحة وكل حاجة، وتعليم للناس اللي بتتعلم بره. فيعني انا والله العظيم بتمنى لكم كل خير، زي ما انتوا بتتمنوا لي كل خير. و... ولو انتوا مرتاحين عندكم، انا عارفة ان الغربة بيبقى ليها تمن، ان الواحد بيبقى ناقصه حاجات كتير. ممكن تكون حتة الماديات ديت اتصلحت لما انت سافرت، بس مش عارف تصلح حاجة مثلا موجودة هنا وانت هناك. في حاجات كده بتتكسر ما بتعرفش تصلحها، في حاجات ما بتقدرش ان انت يعني تقرب، تبقى عايزها بس مش عارف تطولها. ايا كان هي ايه، يعني مش بنتكلم على اشخاص، ممكن حاجات، ممكن ثروة، ممكن اي حاجة. ولكن في ناس بتبقى ربنا محدد لها ان رزقها بره مش في بلدها، وبتلاقي نجاحها وطموحها بره مش في بلدها. ده مش عيب على فكرة، ربنا هو اللي مقسم الارزاق ويعني وبيبقى عارف وعاطي لكل واحد انت هتكسب فين، وانت رزقك فين، وانت هتعيش فين. ربنا كاتب لنا كل حاجة. فايا كان اي بلد انتوا فيها ما تزعلوش. وانا هحاول على قد ما اقدر ان انا اصور لكم فيديوهات كتير وانزلها لكم، عشان اي حنين يكون عندكم للبلد انا بحاول اعوضه. بس يبقى من عندي ان انا بساعدكم، ان ربنا يوفقكم، وانتوا كمان بتساعدوني ان قناتي تكبر وتتشاف وتتعرف، واسم منا يحيى ده يبقى موجود ومشهور. على فكرة انا كنت مشهورة قوي قوي في المدرسة. كنت مشهورة باسم منا هانم. كنت على طول امشي واكتب في المدرسة، انا كنت طول عمري في محمد كريم، وكنت بكتب على طول ما انا ماشيه اكتب ايه، انا منى هانم، انا منى هانم. لغايه اما في مره المديره دخلت عندنا الفصل، كانت بتدخل كل فصل وتسال انا عايزه اعرف مين منى هانم دي. فالحمد لله يعني. هنا بقى وصلنا الشيراتون. برضو دوت من يعني ايه، من اقدم الحاجات اللي موجودة في اسكندرية. معروف جدا جدا جدا، يعني حاجة قديمة كده، زي بصمة في اسكندرية، زي المنتزه، زي المحروسة، زي القلعة اللي في بحري. يعني حاجات كده في اسكندرية لازم اما تيجي لازم تحود عليها وتشوفها، وإلا ما تبقاش جيت اسكندرية. انا كده يا حبايبي وصلتكم لغايه المنتزه، وعملت لكم جوله فيها ونزلتها لكم. اللي ما شافش الفيديو يرجع يشوفه. وبس مش بتمنى منكم غير الدعوه الحلوه، تدعوا لي ربنا يخلي لي عيالي ويروق بالي كده ويصلح حالي وحالكم يا رب. واي دعوه ولكم بالمثل. وحطوا لي لايك للفيديو لو لسه ما حطيتوش، وقولوا لي عايزاني اروح فين تاني، وانا من عندي ومن العين دي هروح واعمل لكم اللي انتوا عايزينه واللي نفسكم فيه. وانا مش ناسيه حد طلب مني اي طلب، انا عينيا ليكم. وصلوا على النبي كده حبايبي واذكروا الله. وكان يوم جميل والله، ربنا يخليكم ليا. دمتم سالمين.